مرحبا، كيفكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم مناح. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد اللي هو بدنا نعمل اطيب اكلات حلو. وبدي ساعدك. بدك تساعدني؟ أنا وانت؟ يا سلام. فكنا قاعدين انا ومركوسه قلنا ليش ما بنعمل قطايف عصافيري. ما بعرف اذا انتم بتعرفوها لهي الاكله ولا لا، بس هي اكله كتير طيبه وكتير سهله، فحبينا نقوم نعملها ونصور لكم اياها بالتفصيل مشان انتم كمان تجربوها. واذا كنتوا جداد على هي القناه لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب. لا تنسوا تفعلوا كل زر القناة، زر الجرس، زر القناه يقبرني زر الجرس ليوصلكم كل كل جديد. جديد. خلونا بلش. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas. هلا اول شيء رح احضر القطر، رح لكم كيف انا بعمله على طريقتي. طبعا القطر اخر شيء مشان اللي حابب هيك يحط لها، وكل واحد بيحط على ذوقه. اول شيء رح نحتاج لسكر، حضرت هون كاسه سكر، وكل كاسه سكر انا بحط لها يعني كل كميه سكر بحط لها نص الكميه مي. يعني رح احتاج لنص كاسه مي، ورح احتاج لماء زهر وليمون وفانيليا. هلا رح حركهم شوي صغيره واتركهم لحتى يغلوا. وهلا ليكوا بعد ما غلي شوفوا داب السكر، فنحن هلا رح نحط بس يغلي عصرة ليمون، ورح نعير له تقريبا 3-4 دقايق. شوفوا مين عم يساعدني. هلو مركوسة، هلو. شو عم تعمل؟ عم نحطها هون مشان نكسرهم هلا ونعملهم للزينة اخر شي. يا سلام، انت بدك ترشهم على القطايف؟ ايه اكيد؟ اكيد. طلعوا طيبين كتير صح؟ ايه. يلا اشتغل يلا. وهلا بعد ما صار القطر جاهز رح اطفي ريحته، تمام؟ وتقريبا حطيت لكم هيك يعني بغطا قنينة الماء زهر، هيك عبيت الغطا ورح احطه على القطر، تمام؟ طبعا القطر بلا ماء زهر ولا ما بيسوى شيء. مع زهر كتير بيعطيه طعمه طيبة للقطر. هلا رح خليه على جنب ليبرد. هلا رح بلش بالعجينة بعد ما عملت القطر، تمام؟ هلا اول شي رح ورجيكم شو رح احط هون بالطنجرة الصغيرة. رح احط، تمام، رح احط معلقتين كبار سكر. يا سلام، شكلها رح تطلع بتشهي. من هلا قررت انا رح تطلع بتشهي. هلا هي اول شي حطينا سكر. هلا هون رح احط كمان معلقه كبيره خميره، تمام، او يعني ما يقارب ظرف خميره. ورح احط فوقهم 4 كاسات مي تكون فاتره، تمام. انا هي الكاسه اللي رح اعير فيها كل شي. وهي رابع كاسه، هيك تمام. هلا شو رح نعمل؟ رح نحركهم شوي ونتركهم يرتاحوا 5 دقايق لبين ما حضر الشي التاني هونيك. وطبعا لبين ما يخلص اليوم الاستاذ مركوسة طلع معه حق لما قلي بده 10 ايام. مركوسة بدك 10 ايام صح؟ صح. وليه؟ معناته كتير رح ناكل اليوم. ليكو ورينا قد عملت. يلا مناح، معك بتخلصهم، تمام؟ تمام. يلا ليك قلن اكتبوا لنا بالتعليقات اذا بتساعدوا انتو امكم مثل ما انا بساعد امي. مش الحال هو. مش الحال مو. هلا بعد ما تركنا الخميره ترتاح هون، رح ورجيكم شو رحت هون. الله شو صار. عم يتطايروا الفستق، انتم ما بتشوفوا كيف المطبخ صار كله فستق حلبي. اوكي معكم معنا ماما. اتركها حبيبي اتركها. بس ليكو قد ايه صار عامل. يا سلام. يلا كمل تفقيش ماما. المهم نرجع للطريقة. هلا رح ورجيكم هون شو رح نحط. هون اول شي رح احط نفس عيار الكاسة 4 كاسات طحين،
نص كاسة حليب فاتر، معلقتين كبار نشا، معلقة صغيرة ملح. وهون رح احط انا هي من عندي رح اضيف محلب، يعني فيكم تحطوها وفيكم ما تحطوها. فشفتوا قد ايه مكوناتها سهلة وبسيطة وموجودة بكل بيت. فيلا رح اورجيكم هلا شو رح اعمل. يلا هي طبعا ملكوسة قرر يصورني، فالله يستر يعني كيف طالع منظري هلا. صح يا ماركو؟ صح. هلا رح فضي هون 4 كاسات طحين. تمام؟ شوفوا الجقجقة هاي اول وحدة. وهي رابع كاسة. تمام مركوسة؟ تمام. مين اجا لعنا على المطبخ؟ مين؟ أنا مين انت؟ كريستيانو. مصور؟ ورجيني. هاي كيفك؟ منيح؟ يلا هلا هون بعد ما حطينا 4 كاسات طحين. تمام؟ رح نحط اول شي كل شي ناشف مثل المحلب، الملح، وهون معلقتين كبار نشا. وين بدك تقعد؟ شيلك الكاميرا. وين بدك تقعد؟ اوكي. ليكو شوفوا وين قاعد كريستيانو. يا سلام. هلا هون رح نضيف هدول ورح نضيف الحليب على الطحين. وهلا يا كريستيانو رح نضيف شوي، كل شوي بنضيف شوي وبنخلط. تمام؟ هلا بعد ما حطيت المي فوق الطحين فهي هي النتيجة. تمام؟ هلا رح اتركها نص ساعة لاعمل القشطة. وعلى فكرة هي بتعمل لكم تقريبا 50 قطعة، فانتو فيكم تعملوا نص الكمية. وهلا واخيرا رح احضر القشطة. تمام؟ هي القشطة بالبيت ليكو شو سهلة، فيكم تعملوا حسب الكمية. اذا بدكم بس كاسة حليب، وهي شلاك زانة بالالماني بس بالعربي هي الكريمة، كريمة الطبخ. ولكل كاسة حليب معلقتين كبار نشا. تمام؟ فانا رح اعمل دبل الكمية لانه العجينة رح تكون اكتر. فرح حطهم هلا وورجيكم كيف رح تجمد. اول شي رح حطهم على البارد، يعني رح حطهم كلهم واخلطهم على البارد وبعدين شغل تحتهم. تمام؟ هلا رح حركهم لاشوف انه النشا ذابت بقلب الحليب، وبعدين رح شغل تحتهم وضل حرك. يعني اهم شي تضل ايدكم كمان على، يعني حتى لما تشغلوا تحتها تضلوا عم تحركوا. اكيد يعني اغلبكم بيعرف هاي المعلومة. تمام؟ ليكو كيف ذابوا. هلا رح شغل تحتها. وهلا انا يعني هاي اضافة هيك شخصية بحب احط لها كمان هيك فانيليا، لانه اصلا هي بعدين القطر رح يحليها. تمام؟ فبس هيك انه مشان النكهة. طبعا هلا انا قررت انقلها على الغاز الاكبر يعني مشان تخلص اليوم، يعني هيك لانه حاسة رح ضل اليوم كله نهار بالمطبخ. وهلا بعد ما صارت القشطه جاهزه رح خليها لتبرد شوي وبعدين نحطها بالبراد لبين ما انا اخبز العجينه. فيلا لنخبز العجينه. هلا اول شي عم حمل مقلايه ولنبلش. خلينا نشوف كيف النتيجه. هلا ليكو طالما شفتوا هدول الفقاعات معناته العجينه تمام وناجحه. يا سلام ليكو، واو يعني ظابطين 100%. شوفوا هدول فتحات هيك، وحتى لونهم من ورا كتير حلو كلهم. ليكو كيف تكون لونها، ليكو والله كأنكم شارينها من السوق. طبعا هلا بس نحشيها قشطة ونلزقها من هون. ليكو كيف عم تلزق. هلا معلومة مهمة كتير انه هلا شايفين هون كيف عم بتصير، بس تصير كلها مثل هاي. لا هون باقي لها هون شوي. هلا بس تصير منشيلها ما بنقلبها. تمام؟ مشان تضل هيك. طبعا اهم شي وهن مسخنين يعني هيك نحطهم على جنب، بس يبردوا فيكم تحطوهم فوق بعض. تمام؟ بس اهم شي ليبردوا. ليكو يعني ما شاء الله الكمية قد ايه قدها.
وليكوا قد ايه بعد ضل